بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي وأخواتي، نلتقي اليوم بتفسير جديد، وهو تفسير رؤية الجمبري في المنام. رؤية أكل الجمبري في المنام يدل على الخير الكثير وعلى كثرة الرزق والحظ الجيد. إذا رأى الرجل المتزوج أنه يأكل الجمبري في المنام يدل على حصوله على وظيفة مرموقة وعلى الدخل المادي المرتفع بدون تعب ومشقة. رؤية أكل الجمبري في المنام تدل على سماع الأخبار السارة وعلى كثرة الخير وتحقيق الرغبات. رؤية الجمبري الميت في المنام يدل على المشاكل والهموم والأحزان. رؤية الجمبري الكبير في المنام لفتاة العزباء يدل على اقتراب زواجها من شاب ثري. إذا رأت الفتاة العزباء جمبري فاسد في منامها يدل على المشاكل والمتاعب، وقد يدل على فسخ الخطوبة. إذا رأت الفتاة العزباء أنها تقوم بتقشير الجمبري في المنام يدل على النجاح والتوفيق في حياتها الدراسية أو العملية. إذا رأت الحامل أنها تأكل الجمبري في منامها يدل على اقتراب موعد الولادة وعلى تيسير الولادة وسهولتها بإذن الله. إذا رأت المرأة الحامل الجمبري فهذا يدل على ولادة ولد يتمتع بالصحة جيدة بإذن الله تعالى. رؤية طهي الجمبري في المنام للمرأة المتزوجة يدل على سعة الرزق وكثرة الخير وسعادتها الزوجية، كما يدل على الذرية الصالحة ورغد العيش. إذا رأت المرأة المتزوجة أنها تأكل الجمبري في منامها يدل على سماع الأخبار الجيدة وعلى الحظ السعيد في حياتها. رؤية الجمبري الصغير في المنام للمتزوجة يدل على كثرة المشاكل والمتاعب. رؤية شراء الجمبري في المنام للمرأة المطلقة يدل على سماع أخبار جيدة وعلى سعة الرزق وعلى الرخاء والحياة الآمنة والمستقرة. إذا رأت المرأة المطلقة أو المرأة الأرملة أنها تأكل الجمبري في المنام يدل على الراحة بعد التعب وعلى كثرة الخير والرزق والترقية في الوظيفة أو حصولها على مبلغ مالي. إذا رأت المرأة المطلقة أو الأرملة الجمبري الصغير في المنام يدل على المشاكل والمتاعب والمحن التي تعتريها هذه المرأة. رؤية أكل الجمبري للمرأة المتزوجة في المنام يدل على سعادتها الزوجية وعلى الرخاء والحياة المستقرة الآمنة. رؤية الجمبري الغير نظيف أو الجمبري الميت في المنام يدل على كثرة المتاعب والمشاكل والكرب. رؤية شراء الجمبري في المنام يدل على الخير الكثير وعلى رغد العيش والحصول على المال بدون تعب. رؤية شراء الجمبري في المنام للشاب الأعزب يدل على الزواج، وإذا زاد عدد وحدات الجمبري يدل على تعدد الزوجات بقدر عدد وحدات الجمبري، والجمبري يدل على زوال الهم والكرب والحزن. أحبابي وأخواتي، كل من يرى في تفسير حلمه يكتبه في الكومنتات، سوف أقوم بتفسيره بإذن الله تعالى في الحال. لمتابعة الدائمة بقناتي فسر حلمك مع علا، اشترك وفعل زر الجرس، اختار الكل والضغط على زر اللايك ليصلكم كل جديد. تحياتي لكم جميعا.